السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد المتتبعات ديالي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم مسمن ب هذا البصله الخضاريه اللي تتجي واعرة البنات والبنه، ما نعاودش لكم. البصله الخضاريه بوحدها عرفتوا واحد البنه في المسمن، واحد المسمن ما تشبعوش وغادي ياكلوه وليداتكم الصغير والكبير. هنا البنات تنقطع ال poireau، المهم قد ما عندكم. انا صراحة هادو شاطوا ليا في هاد السيمانة في الخضرة اللي تقديت، وقلت ضروري نحيدهم عليا، ندير فيهم مسمن ونحطو هكا في الثلاجة ولا نحطو في الفريغو وقت ما درت الحريره ولا شي صوبه ولا شي حاجة، نجمع معاه واحد المسمنه. والله البنات الا تينفع بحال هكاك ملي تتصيبوهم وتديروهم في الفريغو، ملي شي نهار ما كتقديش ولا سميتو ديريها شوية ديال la soupe ولا شوية ديال المهم ديال la soupe ديال الخضرة، ولا ديري الحريره ولا سميتو، ديري معاها تسخني مسمنه ديالك وها هو العشاء ديالك واجد ولا الغدا ولا المهم اللي بيتو. هنا درت شوية ديال القزبور، درت شوية ديال الملحة، زيت العود، ودرت شوية ديال الابزار. صافي هادشي اللي درت، والزعتره المهم يا اما الاعشاب المنسمه ولا غير الزعتره. صافي هنا حطيتهم تيتشحروا، حطيت البصله ديالي نقصت عليها وخليتها تتشحر حتى تطيح كلها، يعني تدبال. هنا غادي ندوز ندير العجينة ديال المسمن. عندي جوج زلايف ديال الدقيق، وعندي نص زلافه مع عمرش ديال الفينو. هنا البنات المسمن انا déjà درتو معكم في القناة، ودرتو معكم شحال من خطره في القناة. المسمن البنات ما تعجنوه مزيان، ما تدلكوه مزيان، ما حتى شي حاجة. السر ديال المسمن هو الراحة. بغيتو يا البنات تفيقوا الصباح وتصيبوا المسمن ديالكم بحال دابا الفطور، ولا جاي عندكم شي واحد الفطور ولا بيتو تصيبوه الصباح، عجنوا بالليل قبل ما تنعسوا، عجنوا العجينة ديالكم، جمعوها بحال هكا. راه تشوفوا معايا انا غير غادي نجمعها وغادي نحطها ترتاح الليل كله. بيتو ديروا المسمن ديالكم بالعشيه، عجنوا الصباح شنو، وحطوا العجينة ديالكم ونساوها حتى العشية، غتلقاوها العجينة بحال الا قلتو دلكتوها بالماكينه. هنا شوفوا غير جمعت العجينة بحال ديال الخبز، درت ليها السلوفان ديالها وغندير ليها الزيف ديالها وغادي نحطها في الفران وغادي ننساها حتى العشية. البنات خديتها عبرت كل حبه درت فيها انا 60 غرام وحطيتهم بحال هكا. غادي ندير ان شاء الله قد ما قدوني ديك سميتها الحشوه، قد ما قداتني غادي نعمر قد ما قداتني ديال العجينة، فهمتوني. واللي بقى غادي ندير مسمنات عاديين، يعني ضرب عصفورين بحجر، ديري مسمن عادي وديري مسمن معمر. هنا غادي نسبق ان شاء الله بمسمن معمر، غادي نعمر المسمنات ديالي، غادي نحطهم حتى ديك الزلافه يا البنات اللي درت فيها الزيت باش تندهن غادي نزلعها بوحدها باش ما تكونش فيها ريحه البصله في المسمن العادي. هنا غادي نعمر المسمن معمر كله، غادي نحطو في داك البلاطو وغادي نزلعو وغادي نقي ال plan de travail ديالي، غادي نمسحو مزيان وغادي نقية، عاد ندير فيه المسمن عادي. وفي الطياب غادي نبدا بالمسمن العادي، غادي نطيبو عاد نطيب المسمن المعمر باش في المقله ديالي ما ولا بدلوا المقله اللي عجبكم. انا عندي ندير في ديك ال plancha ديال الضو، ما نقدرش نبدلها ولا سميتو. المهم انا غادي نسبق بالمسمن العادي، غادي نطيبو عاد نطيب المسمن معمر. شوفوا يا البنات العجينة، والله البنات راه ما نحلفش لكم، والله ما عجنتها ما حتى شي حاجة، غير جمعت العجينة ديالي وحطيتها تترتاح، نساجمت وارتاحت العجينة وغاده معايا، يعني موافقة زوينة. هنا صافي ساليت المسمن معمر كله كما قلت لكم، حطيته جانبا، غسلت يدي، نقيت ال plan de travail. ديك الزيت فاش كندير يديا، حيت هذا المعمر ديروا دهنوه غير بالزيت العود، طلقوه غير بالزيت، ما ديروش الزبدة، طلقوها بالزيت وديروا شوية د الفينو وصافي وهذا، وديروا العمارة ديالكم. هنا عرفتوا يا البنات ديك العمارة ديال البصله، حيت حتى المسمن ما تيجيش مقطع، حيت البصله كتجي رطبه. المهم ديروها البنات. وواحد الحاجة اخرى نقولها لكم، اللي عندها هاد البوره ولا هاد البصله الخضاريه كثيرة، هزوها البنات، غسلوها مزيان، قطعوها طريفات صغار بحال القزبور وديروها في الفريغو. نهار اللي تكونوا مساليين خذوها وشحروها مزيان وديروا ليها سميتو ديالها وديروا بها وقدوا بها المسمن ديالكم. تيقوني البنات راه تيجي واحد المسمن واعر وبنين، وواحد الريحة عاطي في الدار، راه ما نعاودش لكم. هنا البنات فاش ساليت كلشي بديت تنطيب. صراحة هاد ال plancha واعرة، déjà قلتها لكم في واحد la vidéo، والله البنات الا صدقات ليا فنه، حيت كما قلت لكم انا خديت وحده شوية الثمن ديالها رخيص، خديتها ولكن البنات ما صدقاتش والله الا غير تماره، خسران الفلوس اولا فيها، خسرت فيها فلوسي، واخا نقولوا ثمن يعني ماشي غالية بزاف، ولكن داك الثمن اللي خسرت فيها يعني كون زدت عليه كون شريت هاد لي هادي من الاول، يعني كون فهمتوني، يعني يكون مزيان و تيسع، يعني شدات ليا البلاصة في الدار و ça sert à rien، يعني ما كندير بها والو غير حطيتها. هادي البنات والله الا صدقات ليا فنه وتطيب ليا من داك الشيء. تيقوني البنات ديروا هاد المسمن، جربوه لوليداتكم والله حتى يعجبكم ان شاء الله تجربوه. كما قلت لكم ضربت عصفورين بحجر، هاني درت المسمن معمر، ودوك اللي شاطوا ليا راه درت بهم مسمن عادي ديال الفطور. ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو، شكرا لكم بزاف.